على محمد وبإسمة وبنسبة على محمد اللهم نشهد إنه رسولك وعبدك ودليلك ونظمك وجملك وجميلك ونظمك ونازمك وجملك وجمالك بمطلوبات الوحدة القرآن الكريم ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأمدنا وإبادتنا ولياقتنا وشرافتنا وفطانتنا ونبوتنا وسروتنا ورسالتنا وإطاعتنا وأمامتنا وإمامتنا ثم نشهد أن من هو الإمام إمام الأعظم الإمام الأكرم الإمام الأنور الإمام الأحبب الإمام الأجدر الورى أكبر الورى أخبر الورى أتقى الورى أجدر الخلق جديرنا محمد أعظم الخلق عظيمنا محمد أنسب الخلق نصيبنا محمد أحبب الخلق حبيبنا محمد أطبب الخلق حبيبنا وطبيبنا محمد اللهم صل على محمد صل على محمد أحمد صل على محمد أجدر صل على محمد أضحى صل على محمد أمنا أتقى أبدا أعلى أرفع أولى بمحمد ليلة المعراج كشف الدجى محمد كشف الدجى محمد كشف الدجى محمد كشف الرجى محمد كشف الأمة من الرياء محمد أنذر مع محمد أمنا على محمد أتقى أبدا أدعى أنها أرفع على محمد الله